صباح الخير يا حبايبي. النهارده هعمل زبادي الاوريو. اول حاجه هبدا بيها، معايا 4 معالق زبادي هنزل بيها في الطبق بتاعي كده. 4 معالق زبادي، تمام. معلقه سكر، تمام. معلقه فانيليا كبيره، نزلت الزبادي، معلقه السكر والفانيليا، معلقه. هقلب الزبادي كويس. كده انا خلصت تقليب الزبادي مع السكر مع الفانيليا. في دي على جنب، الزبادي على جنب. هجيب طبق تاني، هكسر الاوريو بتاعي، البسكوت بتاعي. افتحهم، احطهم في العلبة. افضي الجواب بتاعتي. انا وبنزله بكسره اهو، بكسره تاني كده. احطه في الكاس بتاعي او الكوبايه بتاعتي. عندك طبق، كوبايه، كاس، مفيش اي مشكله. انزل بيه هنا شويه من الاوريو، كده انا حطيت الاوريو في الكاس بتاعي. هنزل بالزبادي اللي انا عملتها. بعد كده